Netflix Day, rebonjour. Bienvenue dans le jeu Devine mes émotions. Le club interne s'intéresse au domaine technologique. L'application interne اسمها Swint, comme suivi intelligent. على برشا des shows qui sont très intéressants ou très agréables à voir. Ok, je partage. Aslima, مرحبا بكم. أنا مريم جيزاني responsable médiatisation في الكلوب نتلينكس. En fait, le club Netlinks اليوم il organise في الquatrième édition نتاعو journée Netlinks Day اللي هي la journée nationale d'éthique قاعدة تصير في الإنسات. في Netlinks Day شنو عنا؟ En fait عنا des parties عنا des expositions تاع les projets اللي عملوهم جماعة Netlinks tout au long de l'année. عنا des expositions تاع des produits تاع des professionnels اللي ماهمش assez connus donc نحاولوا نعرفوا العباد عليهم كيف ما l'imprimante 3D كيف ما زيدا des hologrammes وعنا des projets très innovants اللي عاملينهم les étudiants نتاعنا كيف ما health bracelet كيف ما des applications معني يسهلوا العيشة نتاع les étudiants ويسهلوا العيشة نتاع العباد معني يحاولوا on résout un problème bien donné une application informatique. وعنا زيد d'un autre côté جبنا des conférenciers من البرا و des conférenciers من تونس باش يحكيونا على حاجات contradictoires في الدومين تكنولوجيك ويعرفونا عليهم ونعرفوا شنو لي contradictions ما بيناتهم شنو اخر وجبنا زيد des shows عنا des shows artistiques باش معناها à la fois تكون journée نتاعنا معبيه côté technologie ou côté art زيد خاطر c'est très important. Laisse-moi te donner un indice. Il s'agit soit de surprise, soit de tristesse, soit de peur. Quelle est ta proposition? Tristesse. Bravo. عسلامة، أنا محمد قبع ممبر في نتلينكس إيكيب ميدياتيزاسيون. الكلوب نتاعنا موجود في برشا فاكولتيات كيما لونسي، الإنسات، السيبكوم والإيزات والإيزام. الكلوب نتاعنا سانتيريس للدومين تكنولوجيك و تو سكي بارابور البروغراماسيون باش يقرب لي زيتيديون من الكوتي بروفيسيونيل في الدومين نتاعنا. الكلوب نتاعنا يخدم برشا حاجات كيما الاندرويد بروغراماسيون و انتليجنس ارتيفيسيال وبرشا حاجات. Emotionless, something that they can control. To be honest, I felt that one day until it developed up its soul in me. I felt alive for the first time from the first code. No, it's not about this event, this day or any other day. It's about you, and if you can, make me true. أنا رانيا زعتور شيف دو بروجي سوينت معايا نضال ساسوري واللي شاركوا في الديفلوبمون تاع الابليكاسيون تاعنا هما امين فرجالة وهداية بن عبد الرحمن وسامح بلاس. الابليكاسيون تاعنا اسمها سوينت كوم سوفي انتليجون تعاون ليتيديون باش ينظم لومبلوا دو طون نتاعو ولا في ستوديونتين نتاعو. دونك اول حاجه تعملها الابليكاسيون تاعنا هي انها تحل لومبلوا في النهار اللي احنا فيه. باغ ديفو احنا اليوم احد تحلها في النهار الاثنين اللي هو اول نهار قرايه باش يعرضنا. تورينا الايامات الكل وتاخذ بعين الاعتبار انه عندنا سيمين ا وسيمين بي دونك تبدل لافيشاج سولون شحاجتي انا. كل سيونس نجم سوا نجوتي فيها اون ابسونس سوا جاجوت ان راتراباج. كي نجوتي اون ابسونس جو دوا سيزير لا دات نتاع الابسونس نتاعي وكي باش نعمل راتراباج جو سيزي تيب نتاع سيونس سي ان كور تي بي ولا تي دي. الساعه اللي باش تصير فيها الراتراباج الدات واللوغ نتاعي. نجم من بعد نشوف لا ليست دي زابسونس نتاعي كل ماتير يعطيني بار سيونس قد غبت ونجم زاده نشوف لا ليست دي راتراباج نتاعي. ايفيدامون كل راتراباج يفوت الوقت نتاعو يتنحى اوتوماتيكمون. الحاجه الاخرانيه هي الكونفيغوراسيون. نجمو نختاروا الايدي نتاع نتاع لومبلوا اللي احنا باش نفيشيوه. علينا نختاروا الايدي خاطر احنا نجم يكونوا عندنا بليزيور امبلوا. نقدم لكم الفيرسيون اي او اس نتاع الابليكاسيون سوينت. لهنا او ديبار معناها دوما تتحل الابليكاسيون تتحل في لو جور جي نتاع لومبلوا تعطينا لي سيونس في النهار هذاك. لهنا لوتيليزاتور ينجم يجوتي دي نوفيل سيونس يحط لو جور دو لا سمان لورير
semaine A ou la semaine B ينجم يكونسلتي دي سيونس ديجا موجودين ينجم يعمل لهم دي موديفيكاسيون اكسيتيرا ولا ينجم يجوتي دي نوت تل كو دي بروجي دي كونتاكت اكسيتيرا ou il peut indiquer aussi une absence avec la date correspondante. الابليكاسيون تاعنا اسمها ويكا هي البوت نتاعنا انه نفرقوا لا بيرسون ميم سي يعلق عطيف كيفاش نعملوا دي تيست سولون التيست هذاك كانوا فري معناتها فات كانوا فوق معناتها ما فاتش كانوا ما فاتش بعد انا اللي تحسبوا الاول نقبلوا من بعد نقبلوا بعد الابري من بعد نقويلوا شويه نوصل حتى اني نشعل الضوء نحلوا الريدو وما نقبلوا الفرش يحكى يلا واحد من الدار نقولوا راهو راهو ما فاتش ولا نيكليكس ما فاتش دونك الابليكاسيون تاعنا تخدمت بالأندرويد بالانتيليجنس ارتيفيسيال وبالامباركي l'embarqué SR32 connecté à l'application autour l'Android bien sûr application à smartphone ou l'intelligence artificielle هي البارتي اللي فيها l'apprentissage. مرحبا بكم. احنا société AME, c'est Additive Manufacturing Engineering. C'est une société nouvellement créée qui opère dans le domaine de l'impression 3D. نخدموا généralement مع des sociétés industrielles pour la préparation des prototypes, avec des architectes pour les maquettes, avec des designers, avec des étudiants pour les projets de fin d'études نتاعهم. بون نوريكم كي تحبوا كيفاش تخدم الماشين نتاعنا لو برينسيپ دو فونكسيونمون نتاع الماشين. Bon, à partir d'un fichier 3D, la conception à le logiciel dédié à la modélisation. On introduit les données internes à l'imprimante. L'imprimante, on a la matière première et c'est du plastique. Donc le filament il l'extrudeur. La température de l'extrudeur تكون نفس التمبيراتور de fusion نتاع la matière première. ومن بعد هو une fois les doubles matières تبدا تخدم couche par couche. Voilà. Donc la superposition de couches هذيك elle crée un volume وتعطينا l'objet نتاعنا tridimensionnel. Voilà. Voilà, مرحبا بكم. نحب نقدم لكم بروجي نتاعنا اللي هو لوكال فيرتوال. خدمناه انا ومعناها جماعه صحابنا من بول ويب وبول انفوغرافي من لينسات. الفكره نتاع البروجي نتاعنا اللي نحنا بويسكو نت لينكس ما عندهاش لوكال طياره برشا اون رياليتي، دونك حبينا نعملوا لوكال فيرتوال. لوكال فيرتوال شنو هي؟ معناها حبينا نوفروا اون اكسبيريونس ريال نجم تكون اون ميم طون بروفيسيونيل اي معناها تكون فيها بارتي جو يتقابلوا صحاب مع بعضهم وكذا. بون نعمل لكم ديمونستراسيون صغيره على الموديل نتاعنا. فوالا. بون بور لو مومون سي ان بروتوتيب للخدمه ان شاء الله اللي بريفو المره الجايه ان شاء الله معناها في المستقبل القريب. الفكره نتاع البروجي نتاعنا اللي نحنا نوفروا انترفاس باغ اكزومبل بور لو مومون معناها لي مومبر تاع نت لينكس اللي بارتيان باغ اكزومبل بول ويب بول كذا معناها ينجموا يتقابلوا في الاسباس هذا، ينجموا يحكيوا، ينجموا يعملوا دي ريونيون، ينجموا ما نعرفش، نجموا حتى يربطوا الحشكوبه كان نحبوا، نجموا نشوفوا دي بروجي يخدموا في الارشيف، ينجموا ما نعرفش انا ريسبونسابل بول انفوغرافي بوستي يقول للجماعه نتقابلوا غدويك راهو عندنا ريونيون. نجموا حتى معناها دي زونتربريز ils adoptent ce modèle معناها يردوه الغايه بروفيسيونيل. مثلا باش يقعدوا جايين هو من ديارهم وكذا باش معناها يعملوا ريونيون، نجموا نحن نوفرهم ابل فيديو ابل اوديو
تشات عادي، يعملوا بروجيكسيون تاع فيديو، يعمل يشاري ما نعرفش انا ليان، يشاري فوتو، يشاري فيشي اللي يحب. Wanna make a change for once in my life. It's gonna feel real good. Gonna make a difference, gonna make it right. As I turn up the color of my favorite printed coat, this wind is blowing my mind. I see the kids in the streets, going on out to eat. Who am I to be blind, pretending not to see their name? Will they place high somebody's broken heart, and I watch our dream. They follow the pattern of the wind you see, because I got no place to be. That's why I want to believe. I'm flying with the man in the middle. مرحبا بكم. حبينا اليوم نخدموا بتي بروجي اللي هو اباري صغيره تقيس لي باتمون دو كور. دونك شنو عملنا جديد، شنو زدنا وشنو باش نربحوا وشنو باش نخسروا. حبينا البروجي ذا، دونك لي زاباري موجودين بارتو تو اللي يقيسوا لي باتمون دو كور موجودين في السوق، اسواقهم غاليه شويه. حبينا نخدموا بروجي ماهوش غالي برشا، اون بليس حبينا نزيدوا فيه الكومونيكاسيون بلوتوث مع السمارت فون اندرويد. نجموا توا نعملوا ديمونستراسيون صغيره كيفاش تصير الليكتور وكيفاش ترانسفير مع الانفورماسيون من الكابتور لاردوينو وليميسيون معناها وشنيا باش نتحصلوا كوم ريزولتا فينال. توا جوست هذايا نلبسوا البارتي هذه باش نفيكسيو السيركوي. عندنا سيركويت فلتراج نحطوها لهنا جوست باش نفيكسيوها باش نربحوا لي بيرتيرباسيون دو موفمون ونكونسوميهم. ما نبقاوش اشاك فوا هي تتحرك يدها برشا نخسروا السينال نتاعنا. جوست نحطوا البارتي هذه فوالا نلبسوا الكابتور جوست توا كيما نراو الكابتور نتاعنا ركب والسيركوي ركب. نراو لهنا دونك خدمنا على الاردوينو مش غاليه وفاسيل بروغرامي. اون بلوس عندها دي شيلد نتاعها دي موديول كيما البلوتوث هنا خادمين به ليميسيون دانفورماسيون. باهي لانفورماسيون كيفاش تصير تو شنو هي البروسيس قاعدين نخدموا فيها. استعملنا كابتور اون فيت رخيص برشا في السوق، معناها ما كلفناش برشا. نقراو به السينيال كيما نراو بارتي انالوجيك في الفيديو. ديجا انا تستي على البروي، تستي كيفاش السينيال ديما موجود عندنا حتى كي تصير تحرك البروي ولا يصير اي موفمون. دونك حبينا نخدموا البارتي هذيك انالوجيك مليح. لقينا ان سينيال ليزيبل بالكارت انتيليجونت تاعنا كارت اردوينو. دونك خذينا فلتراج انالوجيك، عملنا ايميسيون للسينيال هذاك للكارته. في الكارته عملنا بتي بروغرام انتيليجون باش يحسب لي فالور موين وباش يعمل كالكول باش نتحسنوا على احسن ليكتور بوسيبل. كمل الكارته جوست لي كالكول نتاعها اشاك 5 سكوند تبعت الفالور هذيك اللي لقاتها نتاع لي باتمون دو كور اترافير الموديول بلوتوث للكارت للتليفون نتاعنا اللي هو فيه الاندرويد. احنا ديجا كي نراو الابليكاسيون نتاعنا في التليفون البارتي الاولانيه تبدا تقرا لي فالور الاولى من الاول من لي كابتور تبعثهم للتليفون. يبدا بشويه البروغرام انتيليجون ياناليزي حسب ليتا بريسيدونت وليتا الجايه باش اوكاو صارت موفمون حركت يدها ولا عملت اي اكسيون البروي اللي عملته ذاك الاكسيون زاده اللي عملتها ما نخليوهاش تتواصل في الليكتور نتاعنا، ما نفسدوش الكاليتي نتاعنا الميزور نتاعنا، ما نحبوهاش تفسد au cours de processus. Vous savez tous, aujourd'hui on parle A+, petit-déj, coucou, CC, LOL. Donc ça vient de l'SMS et ça continue jusqu'à aujourd'hui avec Facebook. Aujourd'hui j'ai vu des gens qui disent, sur une blague bien sûr, ok j'aime et je partage.